خليني أحكي لك شغلة على السريع، أنا ماني محلل سياسي. من فترة سألت سؤال، أنا كمواطن سوري يعني محدود للدخل، مغسول الدماغ، عبد فقير لله عز وجل، سألوني جماعة سؤال مدري على ال social media، على الأغلب على ال social media بما أنه هون ما عندي أصحاب يعني. فقالوا لي إيش يعني برأيك أنت يا أستاذ الحل بسوريا؟ قلت لهم تقسيم. قال قلت لهم تقسيم. قال تقسيم هي في، قلت لهم تقسيم، سوريا تتقسم أقاليم، شمال جنوب غرب شرق هيك. انت بترودولاري، انت عميل الامريكان، انت عميل. قلت لهم انا ايش بدكم فيني انا يا اخي؟ انا زلمه مهجر ضايع صايع ضايع، ايش بدك فيني؟ تقسيم. لاني النظام الوسخ، طبعا الوسخ بده اوسخ منه، النظام الوسخ ايش عمل؟ ضرب النسيج الاجتماعي كله. مين بيعرف ايش هي نسيج؟ ما بقى ما علينا، المهم ضرب النسيج الاجتماعي كله، خالصين، صار الاخ موطئ اخو. فما في غير الحل مشان مصالح الجيران والشباب. تعرفوا انتوا الشباب راحوا شحطوا له هني، قالوا تولك وقع عنا هون، قال لهم ايش؟ قال له وقع هون. اوف، ما عم بتشوفوا هلا الاحداث كلها متسارعه، وبقى كل واحد هلا الحاضي خيو ايش بده يطلع يعمل لي حاله خبير استراتيجي عفوا، ويعملوا لي حالهم فهمانين. من 17 سنه حكينا هالكلمه، قلنا التقسيم، التقسيم يا وطني الحبيب. هلا صار يطلع يلي كان نايم وصوت شخيره وصلان لقبرص، لقبرص صوت شخيره وصلان. هلق صار ما يقل كين. والله اني شايف حلب محررة مثل ماني شايفكين. يا عمي هدول مبرمجين. عرفتوا ليش انا وامثالي تركوا سوريا وطلعوا؟ لاننا احرار. هدول مبرمجين. روح هيك بروح هيك، قول هيك قول هيك، اعمل هيك اعمل هيك، يا انه هي هيك، هي القصة هيك. فبالاخير كل واحد بيعمل اللي بريده، بيعمل الشيء اللي بيناسبه، بيناسب توجهاته، بيناسب تطلعاته. خيو، عرفت؟ انت بتعمل بدك اياه، هو بيعمل اللي بده اياه، الرخي بيعمل اللي بده اياه. هلا ايش السلبيات ايش الايجابيات هي سممنا كله بعلم الغيب، لاني انه ما معروف شيء. لانه على ماذا اتفق العرب لا ندري. هي اذا اتفق العرب، يعني العرب من زمان اتفقوا، عرفت انت؟ فما بنعرف هدول ايش اتفقوا من فوق وايش اتفقوا من تحت. عرفت يا شريك؟ عفوا يا شريك، ما بنعرف هدول على ايش اتفقوا. انا وانت اخر همهم، اخر همهم، اهم شي عندهم الديوانات تبعاتهم، الكراسي، اهم شي عندهم كراسيهم ومناصبهم وفيلاتهم وقصورهم وارصدتهم. وبتعرف انت يعني ما في داعي احكي لك. فانا وانت اخر همهم نهائيا نهائيا. أنا بالنسبة إلي بس إنه شايف الكلام كتران، للأسف إنه أغلب الناس بتعرف هي الطبخة الوسخة اللي عم بيعملها النظام الوسخ مع الشركاء الوسخين. والله بدي أحكيها كلمة، والله كله عم تاجر فينا أول عن أخير. تمام؟ سوريا أنا من لما تركتها وطلعت بعام 2012 وقفت على حدودها، قلت لها يا سوريا أنت تكبيرتين وصلاة جنازة، وطعنك الصديق قبل الغريب. سلام.